الدجاجة هذه journée زوالي، واحد زوالي يخدم journée ما يقدرش يجيبها هذه. هاي دير 131,000. شكون اللي راح ياكلها هذه؟ يطيشها يديها. كانت ب 100، ب 70 يجيبها. كان 70. ب 70 دوكا يدير 130. هاك تشوف من الصباح ربي يبارك وحنا ندوروا نجمنا على كيلو من دارينا. الدجاج الله غالب، هاك تشوف فيه، نشوفوا فيه بالعين ما كانش، ما قدرناش اخويا. الزوالي راه ما قدرش يشري، الله غالب. شوفوا كيف تريقلوا الحالة ربي يبارك. هذه مرتبطة باشياء كثيرة، منها الوفرة اللي راهي كانت شوية ناقصه في الايامات، خاصة فيما يخص الامهات المستورده واللي راهي منتجه محليا. وزاد على هذه الاسعار تاع الاعلاف اللي لعبت الدور كبير، وزيادة على هذه الوفيات الكثيرة حتى 30-40%، زيادة على الأسعار تاع الأدوية بصفة عامة، وين كانت ضعفت 3 مرات.